أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب. من قبلكم مستهم البأساء والضراء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. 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 إن
شيء عظيم إن زلزلة الساعة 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 إن زلزلة الساعة إن زلزلة الساعة إن زلزلة الساعة إن زلزلة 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 الساعة شيء عظيم إن زلزلة الساعة شيء عظيم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد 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 ولكن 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 عذاب الله شديد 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا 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 وزلزلوا زلزالا
زلزالا شديدا وزلزلوا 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 زلزالا شديدا اللهم زلزل العقد اللهم زلزل العقد اللهم زلزل العقد اللهم زلزل العقد اللهم زلزل السحر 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 وخادم السحر وخادم السحر اللهم زلزل العقد اللهم زلزل العقد اللهم زلزل العقد اللهم زلزل السحر اللهم زلزل السحر اللهم زلزل السحر اللهم زلزل السحر وخادم السحر وخادم السحر وخادم السحر اللهم زلزل السحر اللهم زلزل السحر اللهم زلزل السحر اللهم زلزل الجن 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 اللهم زلزل الدروع والحصون اللهم زلزل الدروع والحصون اللهم زلزل الدروع والحصون اللهم زلزل الدروع والحصون اللهم زلزل الحصون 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 اللهم زلزل الدروع والحصون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزل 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزلت الأرض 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 زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.